800 درهم 380 الاورو 76000 ريال. هذا 76000 ريال. دونك بيان سور اللي بغات اي ارتيكل ما عليها تواصل معنا سور واتساب ومرحبا. كنتواجدوا دائما في مدينه مكناس البساتين. دونك مازال الشكالات وعلى حسب الثقل نتاع شاك بغاسلي. دونك كاين هذا حتى هو غزيول رقيق مي صحيح تقيقل، يعني رقيق مدكوك. هذا اللي القياس نتاعو 5.7، هذا العبار نتاعو 5.7، القياس هنايا نص سنتيم و5.7، واللي ثمنه داير 4200 درهم 420 الاورو 84000 ريال. هذا 84000 ريال. كما قلت لكم لو شوا تبارك الله راه موجود، يعني اللي بغات شي حويجه ما عليها تواصل معنا سور واتساب 06 67 67 58 11 مرحبا. كاين هاد لي بغاسلي اللي قياسو 5.5 فيس هكا كامل صفيفر، يعني ما فيهش الابيض، هكا قياس نتاعو 5.5. السمك هنايا العرض نتاع البغاسلي فيه نص سنتيم وشريطه، يعني 0.6 وثمنه داير 3800 درهم 380 الاورو 76000 ريال. هذا 76000 ريال. دونك كما شفتوا يعني كاين تبارك الله لو شوا كل واحد على قد على القياس وعلى هذا. وكاين هذا غزال يعني جاي الرقيق نتاع هادو. دونك كاين هذا الرقيق نتاع هادو راه فيهم سنتيم البنات، هادو هما العراض والتقاليل اللي فيهم سنتيم شاك بغاسلي. كاين هذا حتى هو فيس حجيره هكا رقيق وصحيح. الميزور ديالو 5.9 وثمنه 5300 درهم 530 الاورو 530 الاورو ثمنه 16000 ريال 5300 درهم. والقياس كما كتشوفوا نص السنتيم، نص نتاع السنتيم. دونك فوالا هادو بالنسبه لي بغاسلي نتاع الفيس هكا. هادو وحدات كما كتشوفوا وحدات مع هادو بيان سور اللي لابسه في يدي. دونك اللي بغات اي ارتيكل بيان سور الواتساب 06 67 67 58 11 ومرحبا. راه التوصيل مجاني فين ما كنتو في المغرب. ندوزو لهذا فيس غلواي، يعني حتى جبت لكم الشكيلات نتاع الفيس اللي حقاش كاينين اللي تيكون فيهم ميلونج مع شي حاجه. كاين هذا فيس غلواي ها نتوما هكا حتى هو غزيول تيجي في اللبسه اللي عبارو داير 5.5. فوالا هذا القياس نتاعو شي 5.5 وداير 3800 درهم 380 الاورو 76000 ريال. قياس 5.5 76000 ريال. هنا غالبا غتكون شي نص سنتيم، هنا راه نص سنتيم 3800 درهم 380 الاورو 76000 ريال. هذا دونك هذا داير 76000 ريال. هذا الكلواي فيس كلواي. كاين فيس كلو كما كتشوفوا هكا غزيول، يعني حتى هذا الكلو بيض وتقيقل البنات. هذا راه شي حاجه اللي ثقيله واخا توركي كله تقيقل وصحيح. اللي العبار نتاعو غالبا يكون طاي ستوندار، طاي ستوندار البنات 6 سنتيم طاي ستوندار. وهنا فيه نص سنتيم. هذا داير 6200، يعني 2 فوا 1، يعني فيس كلو وبراسلي في واحد. فيس كلو براسلي واحد داير 6200 درهم 620 الاورو 620 الاورو 620 الاورو 6200 درهم 124000 ريال. هذا 124000 ريال 124000 ريال البنات. هذا وكاين هذا حتى هو غزيول فيس مشربي، فيس مشربي غزيول حتى هو في البيسه اللي القياس ديالو غالبا هيكون حتى هو ستاندار 5.9 البنات. وهنا شي نص سنتيم وشريطه، نص سنتيم وشريطه وفيه 5.9 اللي ثمنه داير 6400 درهم. هذا 640 الاورو 128000 ريال 6400 درهم 128000 ريال. دونك كما كتشوفوا معايا دي زارتيكلات زويونين. ومرحبا وعافيه مرحبا بالجميع. كنتواجدوا دائما في مدينه مكناس البساتين، مكناس البساتين. فوالا دونك هادو بالنسبه لهاد لي زارتيكل. واللي ما بغاش وحدات راه كاين ثلاثيات في الاشكال.
الوغ كاينه هادي حتى هي غزيوله، يعني فيها البرونز، فيها البيض، فيها الصفر، اللي ثمنها البنات هادي تقيق تاني، اللي ثمنها 15500. 15500 نص سنتيم بشاك ارتيكل، 15500. العرض نتاعها الميزور نتاعها شي 5.7 هادي هكا 5.7 15500 صحيحه وتقيقنا 3 كولور كارتيي 15500 1,110,000 ريال 1550 الاورو تقريبا 1,110,000 هادو. دونك فوالا. وكاينين هادو اللي فيها جوج صفر وواحد بيض، يعني ذهب بيض وجوج صفر، هادو راه فيها 3 كولور البرونز والارجونتي والدوري، هادي فيها دو كولور الارجونتي والدوري، هادو خلاص هما زويونين صحاحين. القياس ديالهم 5.8 قياسهم 5.8 هكا، وثمنهم داير 13000 درهم 1300 الاورو 1,60,000 ريال. خلاص البيض كيجي في الوسط البنات 1,60,000 ريال 13000 درهم 1300 نتاع الاورو تقريبا 1,60,000 ريال. هادو 1,60,000 ريال هكا. يعني وريتكم كما قلت لكم لي 3 كولور لي دو كولور، وكاين اللي لون واحد. شفت هاد الفيس اللي كلها ماشيه لون واحد هكا، كلها فيس هادي ها هي اللي العبار القياس نتاعها 5.8 اللي قياسها 5.8 ولا 5.9. 5.9 هادي جايه كلها بحال كلها صفرة، وثمنها 12500. ثمنها تشريت لها 12500 1,050,000 ريال 1250 الاورو تقريبا 1250 الاورو. دونك فوالا. اللي عجبتها اي ارتيكل تواصل معنا سيغ واتساب 06 67 67 58 11 ومرحبا. واخيرا كاين لو فيس يعني اونتر البلدي والرومي، يعني الفيس مع 3 دي. هاد الديزاين فيه حتى هو غزيول، جاي نص فيس ونص 3 دي، ديزاين غزال. من الداخل مدوبلين هكا، دونك من الداخل راهما مدوبلين، ومن هنا كذلك النص من هنايا فيس ونص 3 دي حتى من الظهر هكا. غزيول هاد الموديل تاني جاي اونتر البلدي والرومي، رائع البنات. اللي العبار ديالو ستاندار 6 سنتيم، هذا عبارو 6 سنتيم، جاي يجي ثلاثي فن، تيجي ثلاثي غزيول وعامر عاطي العين، واللي ثمنه البنات داير 11000 درهم 1,20,000 ريال. 11000 درهم 1,20,000 ريال 1100 الاورو تقريبا. كتجي حتى هي فنه، نقيسها لكم باش تشوفوا فريمون غزاله. واللي عجبتها اي ارتيكل بيان سور ما عليها تواصل معنا سيغ واتساب 06 67 67 58 11 ومرحبا. كنتواجدوا دائما في مدينه مكناس، توصيل مجاني من طنجه حتى للقويره افيك ان تي كادو سامبوليك اللي تنشكركم على الثقه اللي كديروا فينا. دونك مرحبا والف مرحبا بالجميع. وهنقيس هذا الموديل باش تشوفوه كي داير، ومرحبا بكم. دونك اللي بغات شي حويجه الواتساب 06 67 67 58 11 ومرحبا. دونك فوالا. هذا راه تقدروا تلبسوه وحيحد ومي تكون الحطره تلبسوهم 3 غزيول حتى هو كيجي يعني اونتر البلدي والرومي، موديل زويون ثاني. واللي عجبتها شي حويجه تواصل معنا، دائما معكم فدوى من مجوهرات اسير، المحل في مدينه